في الملتقى الطرق وفي ال rond-point ات دائما رجلك فوق l'embrayage. واخا. هي اللي درتيها. انت ما دايرة. ايوا اش قلنا؟ رجلك فوق l'embrayage بقى دايراها. سير اختي، انا اللي ما نسواش. ديال امي انا. طلقي شوية بشويه، تتبغي انت خمسة المرات، طلقي شوية بشويه. l'embrayage. première، ما نساش، وقفت خصني première. فيما نوقف ندير première. سير شوية بشويه، عاود طلق كلشي لوح. ندير troisième. لا، l'embrayage راه قلنا لك طلقي troisième. صافي، قلتها troisième fois زعما. سير، انا اللي ما مزيانش. عندك حفره. ايش عندك التشيواوا؟ لا، بسم الله. عندك اش كدير استاذ؟ ويلي، هذا مالو؟ لا، ما دوريش القوة اختي. تبعدي منها، العار العار. سمح لي، تخربقت والله. واخا تخربقتي تقلبي الطوموبيل، انا غنولي زيزون.